بعال مسكال كبلكم دلي كبرات أحوات رحوس بعال مسكال إذا مسكال زينا يا سلام ناي فقري يعني السلام ناي فقري يبرلنا كبرات أحوات مسكال عبب عليه أب أرثوذكس عبيت توهارو بيت كريستيان مسكال عبي كبر بعليه ومسكال سلام ناس لزخنا كنقبل عنا مسكال نحنا كندحن كريستوس يسوس زمتلو نحنا هيوت كنركب كريستوس يسوس نعنا مأنتين زل عالماوي هيوت كب هونا عم مسكلو بممات نموتنا تقبلو هيوت زابنا مسكلو سلام جبري زي مصحف قدوس قال مسكل نتوم زي امنو عشنتي نتوم نعنا نأمن جن حيل امناخنا حيل املاخنا ايو يبل حواريا قدوس باولوس سلازي مسكل بعال عبي بعاليو از مسكل ازي صلاينا زمتلو سلام زرخبنالو كاب زلعالماوت ناب زلعالماو هيوت استسغاغرنالو ايو مصحف قدوس اب مزمور 3:4 انتي زبل قالالو مسيلكم يقرم يبتعني كافلاصا صنائي مئنتي كدحنو نتوم زامنوها سندق علامه حبكايوم كافلاصا صلائي مئنتي كدحنو نتوم زامنوها سندق علامه حبكايوم سندق علامه حبكايوم سندق علامه معنا مسقلنا ناي كريستيان أرثوذكساويان مسقل سندق علامة كمنتاي كفلاصا صلائي اندعنلو فلاصا صلائي تباهيلو تصوع زلو شيطان ركس منفس اغاننت ديابلوس سلازي كابزي اندحنلو انتايو مسقلناي بزي مسقل زي من سلز تسعره شيطان سلز تسعره سلازي ازي افلاصا صلائي مئنت كدحنو نتوم زامنوها سندق علامة حبكايوم زبال زاب كسرنا نقبر مسكال ترجم زلوا مسكال بهم أب كسرنا كنقبر خلنا يتصبق لنا لنا يكوننا نغيرنا يو بتكريستيان كم تمرنا قدوس مسحفون كم تزدقفنا مسكال حيلنا مسكال صنعاتنا يو أبز مسكال أزي نمنينا نرئي أبز مسكال أزي نمنينا نرئي نتي سماين مدرن فتيرو كاب سماء السماء وريدو كاب قدس دنجل مريم توليدو اب قرامنيو مسقل كسقل فقادو زخون كريستوس يسوس طرا يكونن نري ابز مسقل ازي نديو دنجل مريم ولاديت املاحون نري اينا ابز مسقل ازي ن قدوس يوحنس نقدوس يوحنس ونرينا ابز مسقل ازي كنريو كلنا أملاخنا مدحنينا يسوع كريستوس نريو أبز مسكال زي كنرئ كلنا دنجل مريم ولاديت أملاخ إتا أماناويت نايت صدقي برهان كريستوس يسوع زولدت لنا أماناويت مبرع دنجل مريم كأن نريعنا أبز مسكال زي سلازي إز مسكال زي كنا خبرو خلنا بزوح نجارينا نخبر بزوح نجار دمائنا إن مهار سلازي مسكال حيلنا أيو مسكال صنعتنا أيو مسكال مدحنينا بسنا أيو إنا النبل كعب زي مخنيات يكون سلازي إذا مسكال زي ناي سلام مسكال يقبرلنا ناي فقري ناي حدنت مسكال يقبرلنا ناي متخاب مسكال يقبرلنا قبلكم دلي كبرات أحوال بمخنيات بعل مسكال إنا قال نجر كنبل آتينا زلنا أبزهلو كنتاتون قرب قال كنزارب يدلش لزخنا سلام كلهم أبزي بتاعتي كومنت تصحفوا لايك تاب تقبروا كلهم إرتراويان إثيوبياويان سلام إجزابهير مش كلنا يكون قبلكم دلي أشي أبزي ناي قداي ناي إثيوبيا يكون أبزي ناي قداي بعل مسكال أكبابرا قال حساب علني إيو أبت حسابتي قال كنبلينا مجمرا جن أبز عالم زكن نبرك لنا مشم نزا 6 7 8 قال زغنت عمت عدمنا اتندليو كنركب أبت الندليو كنبصح نتنبه قد ما كنونن زين خوفلو مسواتنت يلن صبور معي سب
نتكبوس حوي زبلو نجر بملو علامة شطو غيرو انت دا زغفل مسوات كله خفيلو ابتز بصح بصحو عوت بحال برغص كا بطعم دس زبل نجري جن ودسب نزا غيزاويت مدراوت هيوتو انت دا از كله مسواتنت كفيلو نتازل عالماوي هيوتو خا انتاي كغبر غبو نتازل عالماوي هيوتو خا انتاي كفصم غبو مصحف قدوس انتاي زبل مسيلكم سب زل عالم ربيحو نفسو تطفئس انتاي واغالو بزل عالم علو زبالنا عالم النجر بمولو ربيحنا بصحنا ونينا تحقسنا سحقنا نفسنا انت تدفعنا انتاي واغالو اب عالم كابزولو مچوت اب عالم كابزولو رهوا اب عالم كابزولو ፍጹም ጥዑም ዝኾነ ናብራ ምስ ክርስቶስ ዘሎ ህይወት ይሓይሽ ምክንያቱ ኩሉ ግዜ ምሳኻ ስለ ዝኾነ ድሓርካ ሓደ ግዜ ሰባት ብመጠን ካብ እግዚአብሔር ካብ መጽሐፍ ቅዱስ ካብ ቤተ ክርስቲያን ዝረሓቁ ንህይወቶም ኣብ ዝሓሸ ደረጃ ዘብጽሑ ይመስሎም ኣይኮነን ከምቶም ኣብ ዓለም ዘሎ ዝሓሸ ህይወት ዝዓልሸ ኣነባብራ ዝሓሸ ቦታ ዝሓሸ ዝና ክብሪ ሃፍቲ ምቾት ዘለዎም ሰባት دك بيت كريستيان كوينا نخنبر يكالن فرقان نبر انتاي كلكلنا ولا حدا زخلكلنا الا ስለዚህ لعل كل انا ابز عالم زي نعنا يخون إلنا نحسو ነገር بمولو نخنركب نخفلو مسوعتنتن نእምነትና نኦርቶዶክሳዊ ተዋህዶ ቤተ ክርስቲያን አስተምህሮ نخنفلጥ زلنا تجاهتن كنا ودادرو خلنا سماين مدرن نمنتاي كمو يهون يفلتنا يعني سلمنتاينا كابيت كريستيان نرحب سلمنتاينا نبيت كريستيان زين فلتا سلمنتاينا أرثوذكساويان تباهلنا أبكسرنا معتب أسيرنا ات أرثوذكساو تمرتس انتاي مخانو زين فلت أبكى لاي بطرس ملكتي مراف سلسته فقدي 15 تنتاي زبل قالالو مسيلكم اتا اباحتكم زلا تسفا نزحتكم زبل كل ملسيكم كتكلو كل غزي دلواتكم يبل يا بتعم زغرم اتا ابانا تسفا اتا ابانا زلا تسفا كريستنا تسفا أرثوذكساونا تسفا نكريستوس امينكا زركب ناي زل عالم صدقي انت اتباهلكا كتحتت كلا مصحف قدوس غنصل ابيلكا ازيو الكا كتمسكرون زي تخل تكونكا اشغاري مالتي ስለዚህ ተስፋ ክርስትናና ተስፋ ኦርቶዶክሳውነትና ተስፋ ኣብ ቤተ ክርስቲያን እንመላለሱ አውሽት ቤተ ክርስቲያን እንገብሮ ቤተ ክርስቲያን ንዓና እትህበና አገልግሎት انتاي مخانو زين فلت انت دا اخوينا بونات اندنغص فطرتنا بحاسا سلبام بقى بغيرنا انخدو غيزي كبق علو بقى كختم علو بفصم نسو كوصانا يزخل منغدي يكون اسو زواصانا منغدي يكون حجي ازي ساعات ازي غيزي ازي زمن ازي تكنولوجي زي طلبو بزعبا اتي سخات زاربو بزعبا اسي كل غيزي سنبت براكتس تغبرون نبيت كريستيان بمخار كاب بيت كريستيان زوهابا كاغلغلوت انت ايو ازي نغير ازي ايلو زحتا كاسب غنصلا بالفاكتوري يلكا تزي كوينو منم طقمو ነገር ይብሉን ስለዚህ አንንታ አይክብል ብስተኻልና መተን ንቤተ ክርስቲያንና ንፍለጣ ንስዓባ ንስተመቀራ ይክብል ደሊ እመኑኒ ኣብ ዝኾነ ቦታ ኸይድኩም ምናልባት ሰላም ክንረክብ ንኽእሊና ኢልኩም ሓሲብኩም ግዚኹም ገንዘብኩም አጥፊኩም ክትክእሉ ኢኹም ግን በፍጹም ከምታ ኣብ ቤተ ክርስቲያን መጽኻ እትረኽቦ ሰላም ኣብ ዝኾነ ቦታ ክትረኽቦ ኣይትኽእልን ኢኻ በቃ حقنسيو ابزو غونه بوتا كيركا كتروخو وايتخلني خا سلامنا كريستوس سلامنا بيت كريستيان سلامنا السماين مدرن زفطره جيتا مدينه عالم يسوع كريستوس بدموز تبجونا
بمفساس دمو حرا زوصانا ካብ ዘለዓለማዊ ሞት ናብ ዘለዓለማዊ ህይወት በኸምኡ ዘሳገረና ንስዩ ሰላምና ንዕኡ ነምልኽ ንዕኡ ነምብርከኽ ስልኡ ንሰግድ ንዕኡ ነዕብዮ ንዕኡ ነመስግኖ ምክንያቱ ናይ መንባርና ምክንያት ክርስቶስ ኢየሱስ እዩ ምክንያቱ ናይ ህላዌና ኣብዚ ዓለም እዚ ብሰላም ናይ መንባርናን ዘይመንባርናን ምክንያት ኢየሱስ ክርስቶስ እዩ ኢየሱስ ክርስቶስ እዩ ስለዚህ ኣብ ቤተ ክርስቲያንና ዝዋሃብ ትምህርቲ ኣብ ቤተ ክርስቲያንና ዝዋሃብ አገልግሎት ኣብ ቤተ ክርስቲያንና ዝዋሃብ ስብከት መሰረታዊ ናይ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተ ክርስቲያን አስተምህሮ ክንፈልጦ ክንመሃሮ ክነጽንዖ ንዓና ጥራይ ዘይኮነ ንደቅና ኣብዚ እዋን እዚ ፈቲና ጸሊኢና ብህይወት ዘመንና ንደቅና ጽዒርና ክነሰጋግሮ ዝግባአና ውርሻ ልዕሊ እቲ እምነትና ካልእ ንሶም ብጻዕሮም ክረኽብዎ ይኽእሉ እዮም رحوس بعد مسكال دكتور تقلويني بقى من الباتون نسوم سعيرهم نايسرح سبات ناي تمرت سبات صعرمات غيرنا انت دعيبينا اتي نحنا زبصحنا يو زي كونس كابتن نحنا زبصحنا يو نلعلي كبصحو اليوم مينم صقم يبلو جن نحنا مسارتنا جن نحنا بيت كريستياننا نحنا تمرتنا ندقنا كنسغاغرولهم زين خيل كاينو كنورسهم زين خيل تقولنا بقى تكونتيو تحتتينا ورا تحتتينا ها مچم ابدقنا زلنا حاليوت فصومي ابدقنا زلنا حاليوتن دليتن بقى نعوم كنكون نعوم كنجبر نعوم كصبقلهم نسوم باهيلهم تحغيسهم نخنبرو زين غبرو زين صعرو ነገር የለ ግን ካብ ቤተ ክርስቲያን እንድሕር ፈሊና ግን ካብቲ ወሃብ ዝኾነ እግዚአብሔር ካብኡ እንድሕር ፈሊና እመኑኒ ንዓና እውን ደቅና ይኮኑኒ ደቅና ክኾኑ ዝኽእል እቲ ዘወሃበና እግዚአብሔር መን ምዃኑ እቲ ዘሃበና እግዚአብሔር ፈሪሑን ከዓብዩ ኣብ ቅዱስ መቅደሱ ንእግዚአብሔር እናፈለጡ ንእግዚአብሔር እናኸበሩ ከዓብሉ ዝኽእሉሉ ኩነታት ተዘይፈጢርና ንዓና እውን ደቅና ክኾኑ አጸጋሚ ዝኾኑ አጸጋሚ ለምኮ أبز عالم زي نحاده ودسب نحاده ود أدم أب عالم كابزولو كله نجار لبز سبر زحزن نجار قالو أنت تبعله كم دقها بتسخا تدلو زي كونه بتسخا زي تدلو خونه تعتن دهرت أفيهم بقى لبخا صبر يزبل ما أنت أروخه أب عالم زولو الله زبله بمونه لعليو كحقوسنا زخل دقنا بتن احنا ندليو بتن ابانا زلوون فصم زخونه اخبروتن فقر ندحر كعابي كيلو كابزل علم تحقوس الله دي ولا حدا ነገር እኮ የለን ካብዝል علي ስለዚህ እንታ ኢና ክንገብር ዘለና هو መጀመሪያ ዕለት ነቲ ንዓና እዞም ደቅና ንኾኑ ብኸሙ ዘሃበና እግዚአብሔር ቆልዑሲ ውህበት እግዚአብሔር ከም ዝኾነ መጽሐፍ ቅዱስ ይዛረብ ስለዚህ እዞም ደቅና ክኾኑ ካብ አበራኸና ንኹለዱ ዘሃበና እግዚአብሔር ንዑ እስኻ ሂብካን ኢኻም መሊሳን አኻ ክበካ እስኻ ኣብ ቅዱስ መቅደስካ ብጥበብ ብመንፈስ ብጸጋ ብቁመት ብስጋ ንዓኻ እናፈርሑ ከዓብዩ ጸጋ ካብ ዝሓሉ ሚልካ ትጽልይ ይግባአና እዚ እንተዘገርና ክንሸክዕና ናትና ዝመስሉና ደቅና ካባና ካሃድሙ እዩ ስለዚህ ፍርሃት እግዚአብሔር ዘለዎም ፍጹም ኣብ ቤተ ክርስቲያን ፍቅር ዘለዎም ብፍላይ ድማ ቆልዑ ካብ ግዜ ንእስነቶም ጀሚርና ኣብ ውሽጢ ቤተ እግዚአብሔር ብትና እግዚአብሔር ቃል እንድሕር ተሃኒጾም ክዕብዩ ዝኽእሉሉ ኩነታት ፈጢርናሎም እመኑኒ ዘሕጉሰና ነገር ኢና ንሪኦም ካብኦም ልዕሊ ኩሉ ክነግረኩም ልዕሊ ኩሉ ንሶም ኣብዚ ዓለም እዚኣ ዕውታት ኮይኖም ንኽነብሩ ትምህርት ናይ ቤተ እግዚአብሔር ብጣዕሚ አድላይ ብፍላይ ድማ ኣብ መጽሐፍ ቅዱስ እንታይ ዝብላሉ ኣብ ዘዳግም ምዕራፍ 5 ፍቅዲ 16 እግዚአብሔር ኣብታ ዝህበካ ምድሪ ዕድመኻ ክነውሕ ክጽብቀልካውን ነቦኻን ነዲኻን ኣኽብረኒ ኣነ ብጣዕሚ ዝገርመኒ ዕድመኻ ክነውሕ ጥራይ ዘይኮነ ክጽብቀልካውን
ሓደ ግዜ ንመኸራውን ትነብር ይሃውኩ ንስቃይውን ነዊሕ ዕድሜ ክህልወካ ኸውሪዩ ንኸርተትውን ነዊሕ ዕድሜ ክህልወካ ኸልዩ ግን እዚ እግዚአብሔር ዝበካ ነዊሕ ዕድሜ ወኒንካ ኣብዚ ነዊሕ ዕድሜውን ክፅበልካ ሓሳብ ልብኻ ኩሉ ክሰምረልካ ተደሊኻ ኣቦኻን ኣዴኻን ኣኽብር ይበል ስለዚ ንቤተ ክርስቲያን ብመጠን ሒዝና መምፃእና እዩ ኣቦን ኣደን ምኽባር እንታይ ዓይነት ፀጋ እንታይ ዓይነት በረኸት ክርከብ ከም ዝኽእል ክመሃሩ ዝኽእሉ ምናልባት ንደቅና ገዛ መኪና ገንዘብ ንብረት ክነውርሶም ንኽእል እዚ ገንዘብ እዚ ንህይወትኩም ግን ዝዕቅቦም ኣይኮነን እዚ ገንዘብ እዚ ንብረት እዚ ሃብቲ ዝኾነ ንዖም ዝግደፍ ነገር ገዲፍና ክንከይድ ኢልና ንፅዕሮ ፃዕሪ መወዳት ሓደ ግዜ ከጥፍኦም ይኽእል እዩ እንታይ ምስ ኸውን ንእግዚአብሔር ዘይፈርሑ ሰባት እውን ዘይሓፍሩ ተኮይኖም ንጥፋኣቶም ይዝኸውን ስለዚ ብዝተኸኣልና መጠን እዚና ክንገብር መስቀል ሓይልና እዩ መስቀል ጽንዓትና እዩ መስቀል ቤዛና እዩ መስቀል መድኃኒ ነፍስና እዩ መስቀል ጽላኢና ዝሓፈረሉ ንሕና ድማ ቅንዕ ዝበልናሉ እዩ እሞ ብሩኽ በዓል መስቀል ይግበረልና ይግበረልኩም ክብል ደሊ